الناس اللي كيكون مثلا عندهم كلشي في الحياة وما عندكش هدف ومرتاح وما خاصك حتى شي حاجه، ما يمكنش تكون فرحان، حيت ما عندكش شي objectif تبغي توصل ليه ولا شي حاجة اللي غادي تعذب باش ديرها باش توصل ليها. بزاف des parents كيساينوا l'école اللي تربي لهم ولدهم. شي مشكلة في الحياة كتعقل على les souvenirs الخايبين ماشي الزوينين، حيت كتشوف هذاك le meilleur ami هذاك ديما مع بعضياتهم وكيجي كيهضر لك فيه. شو عندي بزاف les connaissances وتقدر تلقاني خارجه مع بزاف ديال الناس mais ماشي صحابي. ملي كت intérioriser بزاف راه انت اللي كتجيبها في راسك، في الاخر كتاكل واحد العصا ما نعاودش ليك. ماشي ديما، ما كاينش شي واحد اللي يفرحك ديما، ولا كتساين شي حد يفرحك عمرك كتكون فرحان. خاص الفرحة تجي منك، ما عمر خاص تربط السعادة ديالك ب une personne. Mais peut-être j'ai besoin شي حد يعنقك وتكون تايق فيها 100%. الحب هو ديك الحاجة اللي كتخليك ما كتبقاش ت raisonner. زينب مرحبا بك. شكرا. اول سؤال، واش زينب مرتاحة حقيقة؟ عطيتيني مانطا ومخاد راني مرتاحة، bien sûr مرتاحة. Alors مرتاحة راه ما يمكنلكش في الحياة en général تكون مرتاح. الا كنتي مرتاح راه كاين مشكل، ما يمكنش. انا j'imagine، انا كنت كنقول الناس اللي كيكون مثلا عندهم كلشي في الحياة وما عندكش هدف ومرتاح وما خاصك حتى شي حاجه، ما يمكنش تكون فرحان، حيت ما عندكش شي objectif تبغي توصل ليه ولا شي حاجة اللي غادي تعذب باش ديرها باش توصل ليها. Parce que راه واخا هكاك راه c'est une victoire ملي كتكون باغي شي حاجة وبقيتي مضارب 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 حتى وصلتي ليها. ملي كتكون شي حاجة ولا عندك كلشي disponible ومرتاح في حياتك، القنطه شوية تقنط، لا بحال ما كاين شي حاجة كت challenger ك. واش زينب ملي كتقول ال challenge، واش عشتي des challenges في حياتك؟ تبارك الله oui on va dire déjà au niveau ديال الخدمة، au niveau ديال القراية، au niveau ديال صراحة الحياة كاملة challenge، زعما à tous les niveaux غنكونوا je pense كاملين عشنا des challenges. انا مثلا عشتهم au niveau de الخدمة بزاف، وكيفاش بديت من السلم صفر وانت غادي طالع بشوية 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 بشوية. واللي كيكون زوين encore plus هي مني ما كتكونش عندك مساعدة من عند شي حد. يعني انا الحمد لله à part سيدي ربي bien sûr و le soutien ديال les parents اللي كيكون ديما حاضر، ما كاينش شي حد اللي عطاني شي حاجة في الحياة اللي قال لي هاكي يلاه هاكي ديري مشروع، ولا لا هاكي ديري هادي، ولا لا هاكي نعطيك هادي باش انت غادي تقدري ديري هادي. كلشي درتو بوحدي، درتو بشوية بشوية. قريتي، développ يتي راسك، جربتي هادي جربتي هادي، وبقيتي غادي غادي كتبني راسك بشوية حتى وصلتي لشي حاجة اللي peut-être انت براسك ملي كنتي صغير ما كنتيش كتوقع انك توصل لها ولا تحلم بها ولا ديرها. Donc الحياة كلها des challenges والحمد لله انا فرحانة كنقول اني اي حاجة وصلت ليها حاليا درتها بمجهودي الحمد لله وبوحدي وبدراعي الحمد لله. L'enfance ديال زينب كنتي بديتيها، donc ندخلوا شي شوية في l'enfance. كيفاش دازت l'enfance؟ شنو هما les rêves ديالك فاش كنتي في l'enfance، فاش كانوا كيسولوك؟ L'enfance كيفاش دازت l'enfance؟ انا كانت عندي زوينة، زعما ديك l'enfance العادية المقناطه ديال والديك، عندي اختي كبر مني، والديك كيبغيوك، غادي يعطيوك داكشي اللي بغيتي في قدر المستطاع ديالهم bien sûr، غادي يوفروا لك داكشي اللي محتاج وداكشي اللي انت باغي على قدر المستطاع، غادي يقدروا يشوفوا واش يعطيوه لك ولا ما يعطيوهلكش، عندهم ولا ما عندهمش tout simplement. كنا زعما une enfance normale. ماما كانت كتبغينا كأي ام مغربية، كانت كتبغيك بالماكله، شحال ما وكلاتك شحال ما راها كتبغيك. دو واحد le surpoids اللي كان عندي في الصغر ديالي، واللي نقصتو حتى ال lycée. Donc كانت شي حاجة اللي معقداني بزاف في الصغر انني j'étais en surpoids، حيت كنت كناكل بزاف. Pas que ça، حيت كنت كنمرض بزاف ملي كنت صغيرة، كنت كنمرض بزاف، كنت كناخذ بزاف les corticoïdes هما كانوا كينفخوني. Mais y a pas que ça، اييه les corticoïdes غلطوني، mais ساهمت الماكلة والحب ديال الام ديالي بشكل كبير في انني غلط. Et شي حاجة اللي انت كبرت عاد حاولت نحيدها. عاد حتى كنت درت واحد l'accident في ال collège، je me souviens كنت درت un accident في ال collège، كنت ضربتنا طوموبيل انا وصاحبتي اختي، هي جات الضربة في رجلها وانا جاتني الضربة في راسي. Et donc كنت 2 mois ما نضتش من الفراش، وكنمشي لل clinique وكنمشي للطبيب وداك الشيء، parce que كانت الدوخه وداك الشيء، parce que جاتني دقه في الراس. Et ملي كنت مشيت عند الطبيب، parmi les sonnettes d'alarme اللي كانوا طراو هي ملي كنت j'avais je pense ديك الساعة 15 16، 15 تكون. وملي مشيت عنده هو يقول لي à 15 فيك 80 كيلو، c'est pas normal. Et je pesais 80 kilos quand même. Et فحال تماك جاني le déclic ولا le tilt ديال، هو قال لي c'est pas normal pour صحتك زعما. Après, si tu te sens bien, tu fais ce que tu veux, mais pour الصحة on sait très bien qu'à 1m65، 80 كيلو، 15 عام، c'est pas normal. Donc du coup تماك فحال طرا لي un déclic. Et تماك مني بريت قررت انني صافي غادي ندير ريجيم، غنبدا sport pour perdre du poids. Donc c'est là فين طرا ليا le changement physique en fait, c'était au niveau du lycée، هي فين كنت بديت sport و la salle. Surpoids كان؟ Bien sûr. كان un problème؟ Bien sûr، انا كنت درت les vidéos في يوتيوب. Oui, c'était un big problème parce que راك عارف quand tu es en surpoids و surtout ملي كتكون صغير، الدراري الصغار قباح مع بعضياتهم. On a beau dire que les enfants sont des anges, mais مع بعضياتهم ils sont blessants. غادي يجي غادي يقول لك شوف كي دايره، شحال غليظه، عندهم عادي هادشي. انا parce que عاوتاني on va pas blâmer les enfants parce que كيبقاو des enfants, mais les parents ما كياخذوش الوقت انهم يجلسوا مع وليداتهم ويشرحوا لهم انك tu dois pas harceler les collègues ديالك في القرايه، tu dois pas harceler tes camarades de classe، ما خصكش تقول هادي parce que ça va blesser l'autre. Parents كيجيهم normal ان ولدهم، المهم ولدهم ما يكونش الضحيه. الا كان ولدهم كيمشي كيطلع على الدراري صغار، c'est pas grave. Donc du coup, forcément, les enfants méchants غادي يقول لك مثلا انت غليظ، انت هذا، انت شو كي دايره، تا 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 تا. Et ça m'a marqué واحد la phrase ديال واحد البنت كانت قالت لي، c'était دوك البنات، عرفتيهم، دوك البنات اللي ديال الافلام الامريكانيه، دوك اللي كيكون كلشي باغي يتصاحب معاهم، دوك البنيته الزوينة رشيقه، ديك première de la classe كيكون كلشي باغي يتصاحب معاها. كانت جات عندي واحد النهار، elle m'avait dit، قالت لي الا ضعفيتي نتصاحب معاك. Et donc, du coup, ça a été donc le fait d'avoir un lien d'amitié avec quelqu'un de très sollicité, de très populaire, كان conditionné le fait que je perde du poids. Donc forcément, c'était عقدة كبيرة في الصغر انك تكون عندك en surpoids. Donc c'est quelque chose اللي واخا en perdant du poids, actuellement, je ne suis pas aussi en surpoids que شحال هادي, mais moi je me vois toujours en surpoids et j'ai toujours l'insecurity ديال شي حد اللي il était en surpoids. دابا شي واحد الا شفتيه كيتنمر على دري صغير ما يعجبكش الحال؟ اه، ما كيعجبونيش الدراري الصغار ملي كيتنمروا على بعضياتهم، je n'aime pas و je blâme les parents parce que واخا كيبقى un enfant، و un enfant, ça dépend انت شنو علاش ربيتيه و les principes اللي ربيتي عليهم و les valeurs que tu lui as inculquées. Donc انت normalement كيجيني انا avant n'importe quelle rentrée scolaire كتشد داك الوليد، tu lui expliques الحياه، ما كتسناش. J'ai l'impression que بزاف ديال les parents، ما كنهضرش على كلشي، بزاف ديال les parents كيساينوا l'école اللي تربي لهم ولدهم، alors que انت ما جبتيش داك الولد باش l'école اللي تربيه، ربيه انت باش ملي يمشي l'école يكون كلشي مربي، كلشي زوين، وما يكونوش عندنا دوك les traumas d'enfance اللي كنكبروا بهم واللي après كنمشيو عند les psys باش نعالجوهم. Donc هذه هي الحاجة اللي ماركات l'enfance ديالك شي؟ اه، l'obésité, oui, c'était quelque chose qui a marqué mon enfance. وكنت كنقرا صراحة مزيان، وماما كانت عندها في الحياة حاجة وحده اللي مهمة هي انك تقراي. Moi, mes parents toujours انك l'objectif ultime انك تكوني indépendante par la suite. Donc انا ماما مثلا انا ما كنتش كنهز معلقه في الدار. انا je suis pas quelqu'un اللي انا مثلا تعلمت نطيب كبرت، je suis pas quelqu'un اللي كان كيعاون ماما في الدار، غنوض نطيب معاها، غنجفف، بحال داكشي اللي non. انا ماما كتقول لك قراي. انا ما كنتش كنغسل الطبسيل اللي كناكل فيه، ما كنتش كنغسل الفرشيط اللي كناكل بها. Je dis pas que c'est bien parce que non، هادي c'est une erreur اللي دارت ma mère، parce que من الصغر خصك تطلع بان هادشي normal كديرو، باش ملي كتكبر كيجيك normal انك كتغسل الفراش، انك كتغسل الماعن، انك هذيك هي الحياه. خاصك تكون indépendant في كلشي. هما بحال فكروا في l'indépendance au niveau pécunier, au niveau ديال la carrière, mais ماشي forcément indépendant في الحياه، انك تقدر دير كلشي de A à Z، ما تكونش un assisté de la vie. Donc انا je ne suis pas pour هاد القضيه. C'est quelque chose اللي كان خص يتربوا عليها الدراري والبنات، انهم يصايبوا فراشهم من يفيقوا، انهم يغسلوا الطبسه اللي كلاو فيه minimum، انهم يعاونوا في الحوايج ديال الدار، انهم ما ياخذوا فلوس يديروا شي حاجة مثلا comme récompense et cetera. Ça n'a pas été mon cas. انا ما كنتش كنهز معلقه، ما كنتش كنعرف نشطب، ما كنتش كنعرف نسيق، ما كنعرف ندير حتى شي حاجه، parce que l'objectif ultime c'était قراي، تجيبي مزيان باش تقراي مزيان باش تخدمي مزيان. Donc كان هذا هو l'objectif ultime ديالي ديال الصغر. Mais انا الحلم ديالي ملي كنت صغيرة نكون مغنيه. Je n'ai pas la voix pour. الحمد لله ما تحققليش الحلم ديالي بالنسبة لبزاف ديال الناس حيت كنصدعوا، ولكن moi j'adore regarder Star Academy وديك دوك les émissions télé-crochet et pour moi c'était le rêve de faire un métier artistique. Et parmi les métiers اللي كانوا كيعجبوني c'était مغني، parce que كان كيجيني il est sur scène, il est en train de chanter الاغاني اللي زوينين, il est en train de danser et انا tout ce qui est danse, chant, j'adore. Donc un métier artistique بحال هكا كان كيعجبني. اولا كنت كتعجبني patinage artistique، كنت كنتفرج فيه، j'adorais ça. واحد النهار كنت قررت ندير patinage artistique في داري حدا الفراش ديال النعاس، وحنا الفراش ديال النعاس داك الكاتري ديالو بالخشب، وانا كندير patinage artistique وانا نجي على الفراش وتحلات لي عيني هنا، ما عرفتش واش هادي ولا هادي، ما عقلتش، داوني les urgences ديك الليلة حيت كنت كندير patinage artistique في بيتي. وما حملتيهاش؟ بحال هكا فرحانه. Non, bah écoute، كنت كون ما داونيش à temps كانت تمشي لي عيني pour un patinage artistique اللي عمري درت في حياتي. انا ما كنعرف ندير حتى ال vélo، ما علمتش حتى ال vélo، j'ai pas d'équilibre. ولكن c'était المهم انا اي حاجة artistique ملي كنت صغيرة كانت كتعجبني. ما كنتش كنتخيل ملي كنت صغيرة اني نكون في شي خدمة في بيرو. وما عمر قال لك شي واحد ما عندكش الصوت، ما خصكش تغني؟ لا، كانوا كيشجعوني، كانوا كيكذبوا عليا، كانوا كيشجعوني. كنت شاركت في واحد la compétition ديال les talents في المغرب. كنت ديك الساعة كنت كبيره، زعما كنت بعقلي، ولكن مشيت شاركت quand même. مشيت دوزت ال casting، mais الحمد لله c'était pas دوك les castings filmés et j'étais pas aussi dégueulasse باش يدوزوني في ال bêtisier، donc ما دزتش في ال bêtisier mais ما تقبلتش في la compétition non plus. Donc شي souvenir زوين عندك في l'enfance؟ هذا ال patinage artistique، واخا جيت على عيني، parce que j'adorais regarder ça. كيعجبني كيديروا بحال هكا وكيجي ال partenaire كيهزهم، كيبقاو يدوروا هكا وكيهزوهم كيبقاو. المهم j'adorais ça، je sais pas faire، ما كان عمري تعلمت له mais كان كيعجبني. شي souvenir اخر زوين في l'enfance، شي مشكلة في الحياة كتعقل على les souvenirs الخايبين ماشي الزوينين. ديما كتعقل على الحاجة que tu as ratée، ما عمرك كتعقل على الحاجة اللي صدقات ليك. نقدر نقول لك شي نهار اللي زقلت فيه كيكه، mais باش نقول لك النهار اللي طلعت فيه احسن كيكة صعيب، سبحان الله العظيم. Donc احسن souvenir في l'enfance، je pense يعني pour moi احسن souvenir يكون هو النهار كيكون الله يغد ليه العيد وكيخرجوك يشريو لك حوايج وكتنعس حداك حوايج العيد وكتسين الله يغد ليه باش تلبسهم، يكون هذا احسن souvenir، parce que انا مريضه بالحوايج، كنموت عليهم. تقول لي ماما عاوتاني الشراوط، عاوتاني الشراوط، كنموت على الشراوط. Donc واخيب souvenir؟ اخيب souvenir، alors كاينين deux souvenirs اللي عاقلة عليهم. Souvenir ديال واحد الخطرة كنا خارجين مع mes parents وكنت ماما ديما كانت كتلبسنا وكتقدينا وداكشي، كانت دايرة ليا لاستيك فيه ورده في شعري والنحله سحب لها ورده بصح وقفات ليا تما. شحال هذاك انا كنخاف من النحل، درت لهم جنازه بقوة الخلعه. Deuxième mauvais souvenir، bon كنقولكش les souvenirs ديال ما جدي وداكشي، c'est très glauque. Bon هذا يكون واقف في ال souvenir mais ما نبغيش زعما كاع à ce point. On a tous perdu quelqu'un اللي كيكون هذاك هو اخيب souvenir في حياتك، هذاك هو اخيب souvenir، هو la mort de mon grand-père الله يرحمه. ولكن ثاني اخيب souvenir هي ملي كنت كنتعلم نعوم et كان خص بابا يعلمني نقز في la piscine، زعما تنقز على رجليك، وانا كنت كنخاف انني نكون كنعوم وما حلاش عيني تحت الماء، كنقول ما تخرج ليا شي حاجه. Donc ديما كنت كنلبس les lunettes ديال العومان et انا جيت باش نقز لبست les lunettes ديال العومان، donc مني نقزت forcément على رجلي la pression د الماء طلعت les lunettes للفوق، ما بقيتش كنشوف، تلفت وليت كندير، تشدني بابا وداني le bord. من تما ما كنقزش. دابا انا ملي كنبغي نهبط la piscine كنجلس عاد كنهبط، j'arrive pas à sauter. من داك النهار عامرة عقد راسي وسط لبسي هادي. يبقى donc انا علاش tu as dit على انك كان عندك مشكل في ال poids و j'ai vu comme quoi tu as posté la photo ديالك. هذيك تا دزنا من بزاف ديال les étapes ديال تقبل نفسك وسوف تكون سعيدا، عاد ولينا نقدروا نحطوا دوك التصاور. Avant je les cachais. راه باش تاسوميهم حتى كيولي عندك واحد شوية ديال la confiance في راسك، كنقولكش à 100% mais كتولي كتثق un peu plus في راسك pour pouvoir te permettre de poster ce genre de photos. كيفاش خدمتي عليها؟ Je pense c'est les expériences الحياه، ماشي انت اللي كتكون forcément خادم عليها، c'est les expériences اللي كدوز، c'est les expériences اللي كتكون دزتي منهم وطحتي. وقديتي تنوض راسك بوحدك et tu te dis: ah, finalement انا je suis fort, je suis pas quelqu'un de faible. Et petit à petit فحال هذيك ال caractère ديالك كيبدا يتفورج وكتولي انت قصح، و une fois كتولي قصح tu gagnes même en confiance en soi، parce que كتكون مثلا تحتي في شي situation خايبة وكنتي طايح الارض وراحتي انك بوحدك اللي خرجتي راسك من داك la situation ولا من ديك المرحله. اذا انت قاد على بزاف د الحوايج et c'est là que la confiance ديالك في راسك كتبدا تبنى. Donc la personnalité ديالك à force دوزتي بزاف ديال المراحل. انا زعما la personnalité ديالي شحال هادي مع دابا rien à voir. شنو كان قبل؟ كنت plus faible, beaucoup plus faible, beaucoup plus faible, beaucoup plus émotive, beaucoup plus sensible. دابا الا جيتي ت creuser au fond وبيناتنا راه مازال كاينه انا هذه اللي كنهضر لك عليها، ولكن فحال تبنى عليها بزاف ديال الحوايج. donc باش توصل لهاد انا اللي كنت شحال هادي خاصك ترامي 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 ترامي، خاصني نكون مشى كنثيق فيك. انا je suis quelqu'un اللي واخا كنبان اني كنهضر بزاف، دايوغ نكون كنهضر بزاف، je suis quelqu'un اللي ما كيهضرش على راسو بزاف وما غاديش تقدر تعرفني vraiment مزيان، حيت ديما باني على راسي des murs اللي كنخليهم pour me protéger. Donc forcément وهادي زعما الصراحة كنسمعها très très souvent ديال راه كنشوفوك بزاف mais on connaît pas بزاف د الحوايج عليك، parce que je ne me livre pas facilement. Je suis quelqu'un، انا عندي واحد صاحبتي 5 سنين من بعد عاد ولات كتعرف عليا شكون انا، 5 ans plus tard، 5 سنين وهي كتشوفني كل نهار. كنقول صاحبتي كنشوفها كل نهار، 5 ans plus tard. Comment il a fait؟ Je ne sais pas. جا في واحد le moment اللي انا j'avais besoin de me livrer، اللي هي elle a fait ses preuves انها c'est quelqu'un de confiance، donc جات في le bon timing فين هذاك الشيء ça a matché et du coup elle a gagné ma confiance au bout de 5 ans. Et في ديك الوقيته moi j'avais داك le besoin ولا ديك la petite faiblesse اني نعاود، parce que pour moi تعاود c'est quand même une petite faiblesse، parce que plus كتعاود plus انت كترتاح. Et donc c'était pour moi une faiblesse اللي j'ai trouvé la bonne personne اللي غادي نقدر par exemple نخوي عليها هذيك la faiblesse. عندي واحد السؤال par rapport هاد بنت لك حمقى شويه، بنت لك مريضه، لا؟ Non. Ça va، مازال تكمل معايا؟ Normal, normal. يلا سير. يعني ملي كيقول la personne انا ما كنعاودش، يعني اما je dirais اما طرات له شي حاجة قديمه، طرات له شي حاجة قالها وخسرات l'image ديالو ولا ما عجبوش الحال ولا هو خايف، كيخاف بزاف، c'est quelqu'un كيخاف بزاف. انا شخص ما كيتيقش، انا شي شخص ما كنثيقش في بنادم بزاف، صعيبة ياك. انا شخص ما كنثيقش، خاصني وقت كبير معاك باش نثيق فيك، خصني وقت كبير، j'arrive pas، واخا ما خصني بزاف ديال les preuves نكون شتك في هاد la situation، شتك معايا وشتك مع الاخر، comment tu as réagi، وشتك بحال كنحل overthinker، واخا هكا كنبقى نحلل كاع les situations وراسي ما كيحبسش، انا راسي كيدور بزاف. يعني خصني نكون شتك في بزاف ديال les situations في الحياة وبنتي لانك digne de confiance باش نقدر نثيق فيك انك تدخل للداخل ديالي وما غاديش تقصحني مثلا، tu vas pas me faire de mal، ديك الساعة تقدر تدخل، mais sinon صعيب. نسولك سؤال. عمر شي واحد تقتي فيه وخذلك؟ Alors bizarrement لا. T'as vu, c'est une dualité bizarre. ما عمري تقت في شي واحد وخذلني. يكونوا دوك les amitiés اللي تقتي في une copine par exemple ودارت لك شي plan ماشي هو هذاك، ولكن peut-être تقدر تكون هي هادي، تقدر تكون هي هادي. كانت واحد الوقيته عندي واحد صاحبتي اللي كنت تقت فيها في شي حاجة وكان ناض مشكل من ديك الثقة اللي انا درت فيها، تقدر تكون هادي اللي شعلت الفتيله، نقدروا نقولوا ça comme ça. Mais petit à petit انا غدا كنكبر وكنشوف les comportements الناس، كنشوف les expériences ديال الناس، حيت ماشي غير l'expérience ديالي، كنشوف les expériences ديال الناس اللي دايرين بيك، هذا كان le meilleur ami هذا شنو قال فيه. ملي كتشوف كتولي تقول بنادم راه شوية ما هواش، حيت كتشوف هذاك le meilleur ami هذاك ديما مع بعضياتهم وكيجي كيهضر لك فيه. انا هادي ما كنتقبلهاش، حيت انا لا كنت meilleure amie ديالك ما نهضرش فيك، ولا هضرت فيك كنقول لك راه هضرت فيك مع فلان وقلت عليك، حيت je suis très directe comme personne، je suis شخص اللي هكا. ودايوغ شحال من بنت ما كتبقاش باغا تصاحب معايا حيت كنجيك face، يعجبك ولا ما يعجبكش الحال، فهمتيني؟ ما عنديش مشكل انا ما يعجبكش الحال ما تبقاش مصاحبه معايا. الناس ماشي هكا، et le fait que ما كاينينش الناس هكا ما كيخليونيش نثق فيهم، parce que قليلين الناس اللي corrects. وفاس. دابا l'amitié عندك صعيبة ان يكون عندك؟ l'amitié صعيبه. شو، عندي بزاف ديال les connaissances وتقدر تلقاني خارجه مع بزاف ديال الناس، mais ماشي صحابي. عندك يتقلقوا؟ عارفينها، كنقولها لهم. انا صحابي زعما نقدروا نعدوهم على رؤوس الاصابع. وكيفاش ولاو صحاب؟ ال cercle ديالي très réduit، c'est des années. اللي vraiment صحابي غتلقاي مثلا عندي واحد صاحبتي اللي مصاحبين انا وياها هادي 18 عام، 18 ans d'amitié. En 18 ans d'amitié ما شفت مني حتى شي حاجة خايبه، ما شفت منها حتى شي حاجة خايبه. Tu peux que lui faire confiance، on est d'accord. Au fur et à mesure زادوا شي ناس، ولكن انا راه ناس عندي زعما durée d'essai ديالهم عاليه. يعني الناس اللي صحابي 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 كتلقاهم minimum كنعرفهم هادي شي 6 سنين، هما الناس اللي vraiment صحابي. mais الناس اللي مثلا يلا عرفت هادي 3 شهور، 4 شهور وداك الشيء، ايه نقدر نكون ثقت فيهم في des côtés، عاودت لهم شي حوايج في quelques côtés، ولكن راه ما داخلينش لداخل. ديما كتلقاهم كيقول لي ما مفهوماش، ما فهمناكش، ما عرفناش. donc ديما كيبقاو ما فاهمينيش vraiment. واش كتامني بلي la toxicité كتاخذ من l'énergie ديالك الا كانوا صحاب toxiques؟ Ah oui، ah bah oui. زعما الا كانت عندي شي نصيحة نقولها لكم الخوت، الا عندكم des amis toxiques في الحياه، راه ماشي صحابكم وغير ما يبقاوش صحابكم، حيت ils vont vous ramener que de la négativité في الحياة ديالكم وما محتاجينش ليها. واش طحتي فيها؟ Toxicité خايبه، طحت في la toxicité في l'amitié. هي غنكون طحت فيها، زعما دابا j'ai pas d'exemple في دماغي اللي كنقول طحت مع غنكون طحت فيها. ما يمكنش ما طيحش في la toxicité، mais كنوعى بها. Après اللي صعيب هي ان تكون عندك relation toxique مع شي حد اللي صاحبك بزاف، حيت ما تقدرش تعيش بلا بيه حيت صاحبك بزاف، mais راه واخا كاين شوية ديال ال toxicité في الهواء، هذه صعيبه. Et انا المشكلة ديالي une fois كندخلك le cercle ديالي، حيت الا لفتي داك نجحتي في بزاف الاختبارات وعاد من بعد اكتشفت la toxicité ديالك، ما غنقدرش نتري عليك من داك ال cercle، donc غتبقى فيه. هذه اللي صعيبة فيا شويه، parce que une fois صافي دخلتك عندي كتجيني صعيب، حيت صافي خديتي واحد المكانة في الحياة ديالي اللي صعيب نجري عليك منها. غنقدر نقص، غنقدر نرجع للور، ولكن نجري عليك complètement غتجيني صعيبه. شنو هي l'amitié بالنسبة لك؟ L'amitié بالنسبة ليا هي اني نكون كنثيق فيك اولا. Pour moi اول حاجة في l'amitié هي نكون كنثيق فيك. اول trait de caractère اللي خاصو يكون هو اني نثيق فيك. ثاني trait de caractère هو نعول عليك. واخا انا شخص عاوتاني هذا مرض اخر فيا اللي ما كنحملش نعول على حتى شي حد في الحياة ديالي. انا فايته مشيت لل clinique بوحدي، انا فايت درت كسيده وما عيطت لحتى شي حد، ومشيت بديك الرويضه مفشوشه ب zéro حتى لداري، داك ال trajet كامل غير باش ما نعيطش لشي حد كنعرفو، باش ما نديرونجيش. عندي بزاف ديال les aspects في la personnalité اللي شوية ما هماش، حيت انا ما كنبغيش انا عندي مشكل في الحياه، هذه خاصني نمشي نشوف على شي حد، ديال ما نحملش نديرونجي. كنحس بك ديرونجيتك ما كيعجبنيش. يعني عندي صعيب نعول على شي حد vraiment في حياتي، كنعول بزاف على راسي. واش هادشي جاي من les parents ولا؟ Peut-être من التربية ديال انك خصك تقراي وخصك تعتمدي على راسك وخصك تكوني، peut-être. كنقولش زعما هي 100%، غتكون حتى التركيبة الشخصية ديالي شوية هكاك. عندي une énergie masculine اللي واخده بلاصة كبيرة في زينب، حيت normalement البنات خاص تكون l'énergie féminine طاغية على l'énergie masculine ديالنا. انا عندي l'énergie masculine طالعه، peut-être parce que في حياتي ما عولتش بزاف على شي حد، حيت البنات اللي عندهم l'énergie féminine طالعه هما البنات اللي كيكونوا ديما معولين على شي حد ولا يدير ليهم ويفعل ليهم ويترك ليهم. انا ما كنتش كنعول على حتى شي حد في حياتي، donc peut-être داكشي علاش l'énergie masculine عندي طالعه. يا اما كنرضاش نقول لك عاوني ولا شي حاجه، غندير كسيده انا الرويضه مفشوشه à plat وغنشد بها l'autoroute ونمشي للدار في الليل، c'est حماق. يعني ما كتحمليش شي حد يشوفك انت ضعيف؟ اه، مريضه، ما كنحملش شي حد يشوفني كنبكي. قليل الناس اللي شافوني كنبكي في الحياة زعما. Bon، درت واحد story dernièrement كنبكي حيت وليت كنتاسيما شوية زعما، ولكن بغيت غير نوريهم زعما راني وليت كنتاسيما. ولكن عندي صعيب صعيب هاد القضية ان شي واحد يشوفني ضعيفه، عندي مشكل. داكشي علاش قلتي لامين ما غاديش نبكي. Exactement, on vous explique rapidement. عيط لي امين بالغازي اللي هو امين اللي معايا في l'émission ديال اليوم، وقال لي شنو كديري؟ قلت له انا راني في l'émission ديال عبد الجليل. هو يقول لي OK، donc راه داك l'émission بانت لي زوينه. قلت له راه داكشي علاش جيت حتى انا، بانت لي ال concept زوين. قال لي ايوا هي كتوجدي راسك باش تبكي. قلت له لا، ما غنبكيش، حيت انا حتى ما كيشوفني كنبكي. بكيت في واحد la vidéo في يوتيوب ملي هضرت على mon grand-père الله يرحمه، وبكيت une deuxième fois في une story. C'est les deux seules fois فين بنادم شافني كنبكي. وشنو طرا le grand-père ديالك فاش مات؟ Alors انا علاش بقى في، bon، mon grand-père كنت كنموت عليه، mon grand-père maternel، حيت ماما ملي كانت كتمشي تخدم ملي كنت صغيرة كانت كتخلينا عنده، كانت كتخلينا عند mon grand-père الله يرحمه. Et donc du coup ديما كنت goûter معاه، ديما هو اللي كيصايب لي خبيز بالزبيده والزويتينات. Donc كانت عندي une relation قريبه من mon grand-père الله يرحمه. Et كان كيقول لي بنتي بنتي بنتي. وواحد النهار مازال قلت له انا بنتك حتى ل 8 ديال الليل، ملي تجي ماما ما بقاش بنتك، حيت pour moi بنتك خاصني نبقى ساكنة معاك، وانا ما كنتش باغا نبقى ساكنة معاك حيت كتجيني القنطه، واخا هكاك ماشي بحال في داري وداك الشيء. Et با سيدي الله يرحمه كان cardiaque et كان المهم دار des opérations ديال le cœur et cetera. Et كان واحد النهار غادي يمشي عند mon oncle القنيطره et كنت je devais aller le voir، وانا كنت شوية مش مريضه، وقلت لماما انا مريضه، تيرجع من القنيطره ونشوفو. Et رجع مشى وما رجعش. يبقى فيا الحال حياتي كاملة اني ما شفتوش قبل ما يموت. صافي، ما غاديش نزيد وما غاديش نبكي، صافي، الله يرحمه ويسهل. Donc كنتي كتخاف، نقدروا نقولوا كتخافي لا شي حد كنتي كتهضري معاه؟ عندي كاع les peurs، عندي peur d'abandon، peur بنادم يموت، عندي كاع les phobies في الحياة عندي. بصح؟ بحالاش؟ عندي la peur de l'abandon، ان شي واحد يمشي ويخليني. عندي la peur من الموت، parce que فرقاتني مع des gens que j'aimais beaucoup، بحال mon grand-père الله يرحمه، ma tante par la suite، ma grand-mère من بعد. المهم ومثلا انا j'ai cette hantise-là par rapport à mes parents، c'est quelque chose اللي كانوا واحد الوقيته كيجدوني des crises d'angoisse في الليل الا تخيلت مثلا لا قدر الله بابا ولا ماما ماتوا، كيجدوني des crises d'angoisse، j'arrive pas à dormir. انا كنعس بالتلفازه شاعله، ما كنقدرش نعس بلا ما تكون شي حاجة خدامه، حيت sinon راسي كيبقى يدور، j'angoisse وما كنقدرش نعس. جاي من ال overthinking؟ جاي من ال overthinking ومن la peur de perdre هاد les gens que j'aime، parce que انا mon grand-père توفى وديك الصدمة وداك le traumatisme جاني à un âge اللي زعما صغير، j'avais je pense vers le coup ديال 12 عام، نكون كانت عندي 12 11 عام je pense. Donc du coup ديك la perte ديالو elle m'avait marquée، وكنت صغيرة في ديك الوقيته، وكنت كنمشي كندعي الله، كنقول له يا ربي ردو غير 5 دقائق غير نبوسو نسلم عليه وعاد عاد ديه. Donc du coup c'est دابا غنبدا نبكي، ولكن لا، ما غنبكيش، صافي كمل، كنبكيش. Donc زينب. نعم. علاش كنعاود لك والله هاد الجلسة النفسية اللي دارتها؟ انا ما كنعاودش هادشي دغيا. ماشي مشكل، هذا هو الدور ديالنا حنا، on va essayer de montrer une autre personnalité ديال زينب اللي كنشوفها في les stories، حيتاش كيف ما شرحت لك، l'objectif c'est que ماشي كلشي اللي كيشوفوا في les stories راه هو كاين راه moitié كذوب. انا ما كنكذبش، mais des fois انا ما كنكذبش، انا حيت ملي quand je ne suis pas bien كنحبس ستوريات، ما كنخرجش نقول coucou لاباس، لا، انا ملي je suis pas bien كنغبر، وملي كنرجع كنقول لهم j'étais pas bien. ما عنديش مع داك الكذوب والنفاق ديال كتبين شي حاجة اللي انت ماشي هي. Mais واخا هكاك مرة مرة tu es pas au top de ta forme وكتحاول تعطي واحد l'énergie positive للناس، parce que tu es pas là باش تعطيهم énergie خايبه، هما déjà عندهم مشاكل ديالهم في الحياه، وتجي انت دير لهم story ديال البكا والنوح والشكاوي، كيجيني c'est beaucoup. Donc des fois tu enjolives شي شويه. Donc داكشي ديال les réseaux، انا à mon niveau اللي انا je pense être parmi les plus honnêtes des réseaux sociaux، يعني اللي كاين كنحطو، le reste راه la plupart ما كاينش. C'est vrai، حيتاش دابا انا هاد ال détail مهم، يعني فاش حيتاش قلتي واحد الكلمة ان الناس راه كيدوزو des situations تقدر تحبس les stories. Bien sûr، هذه هي الحياه، ديما فرحان انت في الحياه؟ ولكن سؤالي، شنو هي اصعب وقيته اللي حبست فيها زينب ستوريات وما قدرتش تقولها؟ زين كتحبس ستوريات ملي كتحس باللي ال moral ديالها ما كاينش. انا مني كنحس انني كندوز ب des épisodes dépressifs، ما كنقولش la dépression، حيت les épisodes dépressifs ماشي هما la dépression. La dépression مرض اللي كنمشيو كنكونسلتيو عليه، حيت كيقدر الله يحفظ يؤدي. لشي حوايج خايبين واللي بزاف ديال الناس الله يحفظ طراو ليهم واللي ما بغيناش نهضروا عليهم. يعني y en a qui se sont suicidés à cause d'une dépression اللي ما كتبانش واللي كيخبيوها. Donc اخيب dépression هي les dépressions اللي ما كيبانوش. Mais مني زين كدوز ب des épisodes dépressifs، يعني بحال une baisse de moral كتغبر، une baisse de moral اللي تقدر تكون جاية من un mal-être interne، تقدر تكون جاية من une situation اللي عشتها وكنحاول نديباسيها انا باش ندوز نديباسي ديك la situation وندوز لحاجة اخرى. Ça peut être بزاف ديال الحوايج في الحياة اللي كتضارب معاهم انت intérieurement. Quand je suis pas bien كنحبس ستوريات، ما كاين باش نجي وندوز لك واحد l'énergie ما زويناش. وشنو كدير زينب في ذاك ال moment؟ شنو كدير؟ انا كنسد عليا. انا شخص كيجلس مع راسو بزاف. انا une personne اللي مني كنكون ما مزياناش، la plupart du temps كتلقاني مع راسي، خصني نسد عليا وما ندير والو، نبقى نضرب في الشكلاط وفي la glace وفي الماكل، كنخرجها في الماكله. Ce n'est pas bien. Et si vous pouvez consulter, consultez. Franchement, c'est bien. C'est bien d'avoir un soutien psychologique. أنا pour moi، في هذا العصر اللي حنا عايشين فيه وهذا stress اللي عايشين فيه، أي واحد devrait، إلا عنده les moyens، être suivi psychologiquement. بلا ما يكون عنده un mal-être، خاصك شي حد اللي تكون كتثق فيه واللي كتهضر معاه. راه c'est très important. Mais انا généralement quand je vais pas bien و quand كنبغي نديباسي شي حاجه، كنجلس مع راسي، نبقى نحاول ندور ندور ندور، ناكل ناكل ناكل. انا هكا كن كتعطي des messages قاصحين لراسك ولا؟ Obligé، كنحاول نعطي des messages قاصحين لراسي. كنحاول بحال ندير ليا داك l'onde de choc ديال وهي ما عندك نفس اللي درتي هادي، فهمتي؟ كنحاول نبوستيني باش نقدر ندير داكشي اللي مثلا la décision اللي باغا ناخذ ولا واخا تكون صعيبه. واش هاد la personnalité جاية من شي membre de la famille؟ والله ما عرفت، ماشي حماق، ما عرفتش منين جا. لا، membre de la famille non، j'ai pas l'impression. انا je suis quelqu'un qui raconte pas beaucoup، انا je suis quelqu'un اللي ما كيهضرش بزاف، alors que ma mère c'est totalement le contraire. Par exemple ماما كتعاود بزاف، ماما كتهضر بزاف، ماما elle a besoin تخرج بزاف. انا c'est le contraire، كنخلي كلشي عندي. C'est pas bon، c'est pas bon، parce que انت كتاكل العصا ملي كت intérioriser بزاف، راه انت اللي كتجيبها في راسك، في الاخر كتاكل واحد العصا ما نعاودش ليك. Donc انا j'intériorise énormément et كناكل العصا، et je pense c'est ça qui a forgé la personnalité، c'est le fait que وكلت لراسي العصا بزاف. Changement ما بين Hit Radio، You Radio، كان le problème ديالو انه كانوا des gens toxiques في الخدمه. Oui. كيفاش عشت زينب داك la phase؟ Alors ما نكذبش، ماشي toute la durée اللي كنت في Hit Radio كانت toxique، pas du tout. بالعكس، moi j'ai participé au début de la radio، في الاول باش يلاه بداو. بالعكس، كانت je pense عندنا احسن ambiance في العالم، parce que كنا ما كنتيش كتحس براسك غادي الخدمة في الاول، كنتي كتحس براسك غادي Club Med كتخدم. ماشي كنقول Club Med، ماشي كتمشي كتكا، كنتي كتخدم mais tu avais plaisir à le faire. كان كيعجبك le fait انك تمشي وتلاقاو دوك الناس اللي انت خدام معاهم وتخدم معاهم وتخرج le maximum ديال الحوايج اللي تقدر تخرجهم من راسك في ديك الخدمه. ديك الخدمة تعلمت منها بزاف، j'ai beaucoup appris. Donc du coup pour moi بالعكس، au tout début راه c'était heaven on earth، parce que en plus j'adorais، moi la radio c'est un métier de passion، donc j'adorais y aller وكان كيعجبني tout. Mais vers la fin كثرات la toxicité وكثرات les bâtons dans les roues وكثرات ديك القضية ديال فهم راسك. عرفتي بحال ملي كتكون مصاحب مع شي واحد وما كيبغيش يجي يقول لك نتفارقوا، كتكون مصاحب مع شي واحد ما كيبغيش يقول لك نتفارقوا، كيبقى يدور عليك هكا باش انت تفارقي معاه، حيت كيكون il a pas assez de courage ديك la personne pour venir te dire يلا نتفارقوا. Donc كتبقى دير لك بحال هكا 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 باش انت كيطلع لك الدم وكتقول عرفتي شنو، سالي، حيت ما بقيتش قاده. C'est un peu ça quand tu vis un environnement toxique، tu sens que tu es poussé vers la sortie et que pour ton bien-être انت comme personne tu dois prendre la décision. وكتاخذ انت القرار انك تكيتي، حيت انا pour moi اي خدمة الا كنتي كتفيق الصباح و tu as une boule au ventre ملي تكون غادي، راه ماشي هي الخدمة المزيانه ليك، parce que psychologiquement غادي تاكل العصا. ديك الساعة c'est ton choix، soit. Tu vas accepter انك تاكل العصا au quotidien psychologiquement وت supporter، soit غتفكر في la santé mentale ديالك وغتقول non، انا je vais quitter، واخا غدا نمشي ندير فراشه نبيع فيها شي حاجة انا كتعجبني ونكون فرحانه، نمشي كنفرشها الصباح ونبيع لك انا داكشي ونشوف الناس فرحانة حيت شرات من عندي داكشي وعجبها le produit ديالي، ولا نمشي لشي خدمة اللي انا ما قداش عليها كل نهار. انا هذه la vision ديالي، كل la vision ديالو. je n'incite pas les gens انهم يديروا، يكون عندهم هذا الاختيار ويكون عندهم هذا الاختيار. j'avais le choix des rois quand même de choisir واش نبقى ولا ما نبقاش، حيت ما عنديش عائلة تابعه لي عاوتاني. peut-être un père de famille اللي عنده مراتو وعنده ثلاثة ديال الدراري كيقراو n'aura pas هاد la facilité à prendre la décision فحالي انا. يعني ماشي كلشي طايح في le cas de figure ديالي انا اللي غادي تمكنوا انه يكون عنده الاختيار انه يفضل la santé mentale ديالو. كاينين شي ناس اللي الله يكون في العوان، عنده une famille à nourrir، des bouches à nourrir، خاصني نوكل ولادي، كاينه santé mentale. تقول لي santé mentale، انت واش دزنا la santé mentale؟ حنا شنو ياكلوا هذوك؟ يعني الله يكون في عوان كل واحد. ماشي كلشي peut avoir cette audace وهاد la possibilité، c'est pas que de l'audace، la possibilité aussi de le faire. واش حيتاش شافوك وليتي احسن منهم ولا؟ Pour mon ego غنقول forcément، mais نقول الله يسهل على كل واحد في داكشي اللي كيدير. je ne sais pas شنو شافو، شنو ما شافوش. peut-être شافوني ما بقيتش، ما بقاوش باغيين يشوفوني كيما انا كنت، ولا بغاو، je sais pas شنو شافو. je n'ai pas envie، je ne suis pas dans la tête des gens، mais كان انا ما مسؤولاش على شنو هو فكر، حيت انا ما عرفتش شنو فكر، حيت هذاك دماغه. mais انا مسؤولة على le sentiment اللي حسيت به، et le sentiment اللي حسيت به هو هذا. donc انا هو le sentiment اللي عندي. واش هي الحقيقه؟ ما نقدرش نقول لك، حيت انا ماشي في راس الناس، ولكن هذا هو الاحساس اللي كان عندي. واش صعيب تخدم مع ناس toxiques؟ ah bah oui، imagine كل نهار كتخرج غتشوف داك نفس الشخص اللي ما حاملش تشوفو كل نهار، كل نهار، كل نهار يخرج لك شي remarque من هنا ولا شي حاجة اللي غتعصبك، تولي انت في بلاصة مثلا ما كدير خدمتك، حاضين غير par échange de mails interposés كنضاربو. imagine، au lieu de te concentrer sur le métier اللي كيعجبك دير، tu as tout le temps ديك الاعصاب ديال غير هذا اللي هادي وانا نرد لها بهادي. مالنا اخويا؟ مالنا؟ انت في الحياة ملي كتكون مزوج ولا كان هادشي عاد تطلق، عاد لعستك خدمة اللي زعما كل نهار شد لي نقطع عليك. علاش؟ علاش؟ non، ما نقدرش نعيش انا في environnement، انا اي environnement toxique ما نقدرش نعيش فيه. كيفاش dépassيتيها؟ donc انت خرجت، c'est le seul dépassement اللي كان عندي. لا، ما كنهضروش انك la décision، ولكن après la décision شنو ال feeling، تسمى الاحساس؟ لا، كتحس بواحد، non، كتحس براسك مزيان، ما كتحسش براسك ماشي. اول احساس كيكون عندك ملي كتخرج من un environnement toxique ماشي هي شنو غناكل غدا، هي دماغي، كاع دوك الدراري الصغار اللي كانوا كيغوتوا في دماغي تكالماو. تشا واحد l'apaisement ملي كتخرج من l'environnement toxique، حتى كيدوز ديك المرحلة د l'apaisement عاد كتقول شنو غندير دابا، باش غنعيش دابا. mais sur place tu t'apaises راسك، داكشي اللي كان كيدور في راسك وكيغوت لك في راسك كيحبس. tu واحد le sentiment de sérénité، tu un sentiment ديال الفرحه، ديال ماشي كل صباح تنوض غتلقى واحد la boule au ventre اللي غتمشي بها الخدمه. c'est important. وشحال خدات الوقت باش décidيتي انك تعاودي ترجعي la radio؟ خدات الوقت، خدات واحد، انا ما كنتش باغا نرجع كاع la radio، parce que ملي كتكره شي domaine واخا كتكون كتبغيه كتولي بحال كارو. donc du coup انا ديك الساعة كنت كندير digital aussi، donc قررت اني غنبقى غير في ال digital. je ne dis pas que le digital a que des bons، حتى le digital فيه الخايب، mais ديك الساعة tellement تكره داك l'environnement toxique اللي كنت عايشه فيه que صافي قلت je vais me concentrer uniquement على ال digital ونبقى نخدم في ال digital. et c'est ce que j'ai fait pendant واحد un an et demi، كنت خدامه غير في ال digital. Et après la nouvelle radio, le porteur de projet m'a contacté pour l'émission. Et on te voit bien en tant qu'animatrice ديال morning. Je pense في المغرب la première animatrice femme ديال la morning. Le projet était sympa et tout. عجبني ال projet، mais واخا هكاك بقات واحد la réticence فيا ديال نرجع للراديو ولا بلاش كاع، بلاش، بحال تكرهت. Mais le projet كان tellement زوين que j'ai été finalement très très heureuse d'en faire partie. واش كانت une décision correcte ولا؟ Ah, très correcte. Très correcte. Je suis très épanouie actuellement. Hein, كنهضر على دابا. حيت ديما حنايا ملي كنكونوا كنهضروا في ال moment T، حيت كون جيتيني في 2006 ولا 2007 ملي كنت في la première radio, j'allais te dire la même chose. دابا actuellement في هاد la radio اللي انا فيها، l'environnement زوين، الناس bienveillants et le projet زوين كامل. Il correspond à ma personnalité, ma vision des choses. Je suis moi-même في le projet، ما كنلعبش دور، ما كنمثلش. Et l'émission هي émission très spontanée, très real. C'est pour ça que j'aime beaucoup le projet. Et je suis hyper heureuse d'avoir accepté et de faire partie de ce projet. الا بغيت نقول لك سؤال، تعطيني une description ديال زينب فاش كانت، فاش ولا فاش دابا في هاد la radio، une petite description على زينب في la radio اللي كانت فيه شحال هادي، زعما تعطيني. Alors الاخرى نقدر نقول لك la radio الاولى le son، la radio دابا You Radio épanouissement. Donc toujours عندك واحد، on dirait عندك شي شويه شي des souvenirs زوينين اللي خلاوك تعلمتي فيهم. Bien sûr. شو ملي كنقول le son راه تعلمت في الزوين وفي الخايب. تعلمت زوين، تعلمت بزوين au niveau de خدمتي et تعلمت بزاف ديال الخايب au niveau de l'environnement de travail principalement. Donc les leçons خديتهم des deux côtés. Et les leçons كانوا زوينين ولا خايبين، ils te forgent la personnalité. يعني كما كان الحال كنقول لهم شكرا حيت ça a contribué à faire de moi qui je suis دابا. يعني les leçons في الحياة كيعلمونا، كانوا زوينين كيعلمونا وكنوليو شخص encore plus زوين، encore شخص كيتيق اكثر في الناس وكيعطي اكثر للناس، اولا كيردوك في l'autre sens كتبني عليك حيوطه. Et dans un sens comme dans un autre كتكون تعلمتي شي حاجه و ça a façonné ta personnalité, la personnalité اللي انت راك بها دابا. شنو التغير بالضبط في côté professionnel في زينب؟ J'ai beaucoup plus confiance en moi. Je peux gérer une équipe sans aucun problème. Je peux gérer des gens sans aucun problème parce que les leçons اللي خديت عاونوني في الحياة en général. J'ai appris quand même avec بعدا ma team actuelle, on se fait confiance, on est des amis في la vie vraiment. يعني on fait des choses في الحياة ديال بصح. يعني الناس ملي كيسمعوا دابا، ملي كيسمعوا ال morning ديال You Radio، ملي كيسمعوا le morning، الحاجه اللي كتعجبهم le plus, en tout cas les remarques اللي كيرجعوا لينا le plus، هي كيعجبنا الحال، كنحسوا براسنا جالسين معاكم في قهوه، on a l'impression d'être avec une bande de potes. كنقول لهم باللي راه حيت بصح حنايا قراب من بعضياتنا، حيت بصح حنايا مصاحبين مع بعضياتنا، حيت بصح حنا اي حاجه طرات كنهضروا فيها، كنضاربوا، ماشي كنضاربوا راه par exemple غير انا وامين il nous est arrivé كنضاربوا à l'antenne ديال الناس، كيقولوا لنا صافي راكم كدابزوا، mais حيت chacun de nous défend vraiment l'opinion ديالو، ال principe ديالو، كندابزوا. ولكن اللي زوين فينا اننا ملي كنساليو كنهضروا، كنكومونيكيو. Et هاد le côté هذا الصراحه كاين في بزاف في امين، وامين à travers quand même l'amitié اللي ولات عندي معاه خلاتني نتعلم اني ننطق اكثر ونكومونيكي اكثر. Donc بحال امين طلق فيا هاد le côté شي شويه اللي كان ما عنديش، وليت كنقدر نكومونيكي اكثر. Donc دابا كنكومونيكيو اكثر و c'est ce qui fait que مصاحبين و que l'émission on est vraiment nous-mêmes. حنا بصح هما دوك الاشخاص اللي كتسمعوا ليهم و vraiment des fois كنهضروا بحال مجمعين. Et je pense que c'est la plus grande qualité ديال You Morning. Le point بغيت نشير ليه من قبيله، دابا l'enfance كانوا كيقولوا لك انت عندك surpoids، ياك؟ و tu as fait la création de contenu في واحد la partie اللي كتهضر على tout ce qui est لباس، tout ce qui est تكون زوين. بديت بالماكياج، ما قديتش نبدا نيشان باللباس، بديت بالماكياج. انا j'ai surtout commencé داكشي علاش beauty، ماشي حيت انا زوينه، حيت بزاف كيقولوا لي beauty، لا، c'est beauty حيت كنت كندير ال make-up et بديت tout ce qui est make-up. Et à l'époque ملي بديت انا يوتيوب ما كانوش les influenceuses ديك الساعه ولا les youtubeuses ولا on les appelle comme on veut. ما كانوش كيوريو وجههم، كان بنادم ديك الساعة مازال كيحشم. اجيو طلعوا على يوتيوب ديالنا كيقول لا دابا. Alors كان ديك الساعة بنادم كيحشم تيوري وجهو، يعني كتوريك ال produit، كتشد مثلا هاد القرعة وغادي تشد غير من هنا يديها وتبقى تقول لك هاد القرعة وهي كتغطي وجهها. انا كنت كنتفرج في les youtubeurs على برا وكنقول c'est dommage que هنا ما كنشوفكش كت appliquer ال produit، surtout الناس ديال على برا واخا هكاك physiquement و les traits ديالهم ما كيشبهوا ليناش forcément، ماشي العينين كحل، ماشي الشعر كحل، ماشي. نقول ن lancer هاد la création de contenu في هاد ال domaine باش نعلم الناس يتماكياو شويه، ياخذوا soin راسهم شي شويه. ومني كنرجع les vidéos القدام ديالي راه الموت ديال الضحك. واحد النهار رجعت كنتفرج فيهم انا وصاحبتي كنموت على راسي بالضحك، كنقول لهم هكا مكياج خفيف، وكتلقاني انا دايرة هنا الاحمر وهنا ال rose وكنقول لهم مكياج خفيف. ما فهمتش ال concept de maquillage خفيف اللي كان عندي في ديك الوقيته، mais هذيك الوقيته c'est comme ça que je voyais les choses et je partageais la vision ديالي ديال ديك الوقيته مع les abonnés ديالي. عجبني الحال parce que بزاف ديال الناس كانوا كيعيطوا لي وكانوا كيقولوا لي elles ont commencé à prendre soin d'elles ملي بداو كيتفرجوا في الفيديو ديالي. كانت وحده elle m'avait marqué et مازال je l'ai jusqu'à présent en tête، كانت ولدات وكان جاها ال baby blues، et كنت انا ملي كتفرج فيا c'était داك الوقيته اللي كتنفس فيه واللي كتفرح فيه ملي كتفرج شي حد. Et faire partie de la vie des gens comme ça c'est juste incroyable. ما كتعرفيش داك الشخص وكتدخلي له الفرحة في واحد الوقيته اللي كان déprimé، راه شي حاجة اللي ما يمكنش شحال زوينه. Et c'est ça qui a fait que petit à petit كيعجبك دير la création de contenu وتفرح الناس. وانتي كاين شي حد كيفرحك؟ في la création de contenu؟ Non, en général. En général كاين، الحمد لله كاين، ماشي ديما، ما كاينش شي واحد لا يفرحك ديما، ولا كتساين شي حد يفرحك عمرك كتكون فرحان. خاص الفرحة تجي منك باش نكونوا فاهمين. Tu ne dois t'attendre في حياتك حتى شي حد يكون هو la source du bonheur ديالك، حيت في الحياة جينا بوحدنا وغنمشيو بوحدنا. ولا كتعول على شي حد، هذاك الحد كيما دخل لحياتك شي نهار يقدر يخرج منها. Donc الا عوال على داك الحد ولا يفرحك نهار يمشي منها شنو غدير؟ ما عمر خاص تربط السعادة ديالك ب une personne في الحياه، خاص السعادة ديالك تجي منك. سؤال، الا كانت قدامك زينب شنو تبغي تقولي ليها؟ بغيت انا عنقها، بغيت نعنقها نقول لها صافي t'inquiète pas, tout ira bien. علاش انت خايفة من شي حاجه؟ Non, mais peut-être j'ai besoin شي حد يعنقك وتكون تايق فيها 100%، à part bien sûr tes parents. ولكن كيجيني les parents كاينين des gens اللي كنتيق فيهم، ولكن j'ai toujours peur de les perdre. Donc انا الا جلست مع راسي غنعرفني que je ne vais jamais me perdre، حيت نهار غنمشيو انا ويايا. يعني انا اللي يمكن لي نعنقني ونقول لك je serai toujours là avec toi parce que c'est vrai، انا اللي غنكون ديما مع راسي، حتى شي حد ما غيكون ديما معايا في الحياه. شنو تعلمتي من les parents؟ Les parents شنو تعلمت منهم؟ ما تعلمتش منهم grand chose صراحه. Je t'explique، فيهم des qualités زوينين ولكن اللي ما خديتهمش forcément. مثلا ماما موسوسه، ماما الشخص اللي المخدة خصها تكون بحال هكا وهذا داير بحال هكا داير بحال هكا، qualité زوينة ما خديتهاش. انا مروبله، انا ماشي كاع بحال ماما. Mais ماما c'est quelqu'un اللي تقدر تموت على قبلك، على قبل بناتها، parce que ماما في الحياة ديالها كاينين حنا. Donc ماما c'est الا تعلمت من شي حاجة انها العطاء، ما تعلمت انه c'est pas une bonne chose. يعني تعلمت تتعلم mais pas forcément in a good way. انت ديما ملي كتقول شنو تعلمتي من les parents كتبغي تقول شنو تعلمتي زوين. انا ما كنتعلموش ديما الحاجة الزوينه، كتعلم حتى من الاخطاء ديالهم. Et ماما الشخص اللي معطاء، généreuse بواحد الدرجه، كنهضر مع بناتها كبيره، c'est pas une bonne chose, c'est pas une bonne chose، حيت خويتي راسك، خويتي l'énergie ديالك كامل علينا حنا، وحنا ملي كبرنا اي حنا معاك، ولكن حنا ماشي ديما معاك. يعني سمحتي في راسك شحال من حاجة باش انا يكون عندي هادشي كامل مثلا، ولكن في الاخر واخا هكاك. مثلا كنهضر على les parents اللي سمحوا في كلشي على ولادهم، ومن بعد هاد ولدك مثلا ولا بنتك مشات قرات في فرنسا ما بقاتش معاك، كتحسي بخيبه امل، حيت كبرتي وربيتي وفي الاخر مشات ديك la personne وخلاتك. ولكن راه ديك la personne حتى هي عندها حياتها، و elle a pas choisi انك انت دير عليها داكشي كامل. ما يمكنش تبقى ديما. تحبس مثلا المستقبل ديالها انها تمشي دير واحد l'école زوينة مثلا في كندا ولا في فرنسا ولا في هذا باش تبقى حداك. يعني كيولي واحد l'attachement ما زوينش، وكيولي واحد الانتظارات اللي ماشي forcément زوينين de part et d'autre. انت كتولي tu te sens redevable بزاف، وهي elle attend بزاف منك، واحد العلاقة اللي ماشي صحيه. هي زين فاش مشات عاشت بوحدها لقات بزاف د الحوايج اللي ما كنتيش يعني ما كنتيش كتعرفي ديري بزاف د الحوايج. ولكن الصراحة اللي كنديرو كيصدق لي سبحان الله العظيم، ما عرفتش مناش. كنهضر au niveau de la cuisine، انا شخص اللي ما كنتش كنطيب، ولكن اي حاجة غنمشي نشوفها في يوتيوب غنطيبها غتصدق من هنا. ما عرفتش كيفاش، ما تسولنيش، ما عرفتش. والناس ملي كيجيو لي، حيت bien sûr صحاباتي ملي كيجيو يقولوا لي ما كتعرفيش طيبي داكشي، ملي كنطيب لهم شي حاجة كنحطها لهم كيقول لي كنت حاقراك. اول حاجة في الطياب اللي كيجي كيكون حاقرني وكيدوخ كيعجبك يقول لي كنا حاقرينك، parce que واخا كنجرب لا حاجة la première fois كتصدق لي مزيان في الطياب. ربي عطاني هاد الميزة في الطياب واقيلا، وماشي كاع الطيابات. مثلا الكسكسو ديالي ما كيعجبنيش، il est pas bon كاع، ما بنينش، ولكن مثلا les lasagnes ديالي بنان، التكتوكه ديالي بنينه كتعجبني. mais بزاف ديال الحوايج عاوتاني، السوشي درتو انا حيت في ال confinement وليت كنطير في الماكله، كان عندي ما يدار وليت عاطيها غير نطيب. درت السوشي ما عجبنيش، حسيت بكل حاجة بمذاقه، كنحس ال concombre في بلاصتو، ملي كندوقو في الزنقة كنحس بكلشي مخلط. donc انا ما في السوشي ما عطيتش. حاجة ثانية les animaux. كيفاش عرفتي باللي كيعجبوك؟ donc انا ملي بغيت قطة قلت بغيت قطة تونسني، مشيت ل animalerie خديتها. donc انا je suis contre l'achat des animaux parce que بحال كتعتبرهم شيء كتشريه، لا، l'animal هو c'est un être vivant اللي ربي زرع فيه الروح اللي خصو تبناه. انا pour moi كاين بزاف القطوط في الزنقة هكا كيديروا مساكن، ديهم للطبيب داويهم، عندك فيهم الاجر، ومن بعد غدية للدار وغادي يكون كيدعي معاك كل نهار. et donc انا مني خديت نالا بديت كنبغيها، et ملي كتولي تبغي شي حد عاد كتولي t'intéresser داك العالم ديالو. مني بغيت نالا وليت كنت intéressée للحيوانات والخطوط بزاف، وليت كنمشي نقرا عليهم بزاف، كنتفرج des documentaires عليهم كلشي. ما دابا تهضر تسولني ملي كيدير القطة كنقول لك شنو المعنى ديالها، tellement je me suis renseignée على القطوط وليت كنعرف لهم كلشي. et وبديت كنشوف كنقول quand même نالا، انا نالا cardiaque، عندها مريضه بالقلب مسكينه، وديتها للطبيب وصرفت عليها وهذا، وبقيت كنقول ودابا هاد القط ديال الزنقة اللي مسكين peut-être يقدر يكون عنده la même chose ويكون عايش اليوم ويموت غدا وحتى واحد ما تسوق ليه، حيت قط ديال الزنقة، حيت حتى حد ما دايها فيه، علاش مسكين. et c'est là où j'ai commencé à prendre conscience ان كاينين بزاف القطوط مساكن اللي ما كاينش اللي كيعطيهم حتى شوية د الماء، ما كاينش كيعطيهم حتى شوية ديال les croquettes، ما كاينش كيعطيهم حتى شوية د الماكله، ما عندكش كروكيت على الفروماج ولا شي حاجة غير باش. et c'est là où وليت très intéressée par la cause animale، وليت كندير quelques sauvetages، يعني كيبان لي شي قطيط في الزنقة كنهزو كندير للطبيب كنداويه كندير له ال vaccin وكنحطو للتبني في les réseaux sociaux ديالي. والحمد لله كانوا des gens اللي كيجيو كيتبناو قطوط، ولا كيعجبني العلاقة ديالي معاهم parce que هما زعما ce sont des êtres اللي ما كيكذبوش، كينافقوش، ما غاديش يخدلوك شحال من حاجة بحال هكا. وليت عاد فهمت داك ال tempérament اللي انا ما كانش كيعجبني ديالهم، انهم كياكلوا وكيجيو عاوتاني يبقاو يديروا فيك ديك هكا، هذاك بحال كلا شي حاجة وكيبغي يذوق حاجة اخرى. ونقول حتى حنا فينا، الا كنتي انت كتاكل كل نهار les pâtes وصاحبك حط حداك بيتزا، واش عندك تقول عطيني طريف؟ هادشي تقول عطيني طريف؟ وراه هذا هو القط مولف كياكل شي حاجة، بنتي ليه كتاكل شي حاجة différente، وهو اصلا في le tempérament ديالو القط il est curieux، غيجي بعدا غير يشم انت شنو كتاكل، الا عجبو غادي يدير فيك ديك عطيني. وكنقولوا هادشي هذه الميزة اللي عطاه سيدي ربي باش يحبب الناس فيه ويعطفهم عليهم باش حتى هما يلقاو كيفاش ياكلوا، حيت ربي ما خلق شي حاجة حتى خلق لها le moyen باش تعيش et pour survivre في العالم. et le moyen pour les chats de survivre هما انهم يكونوا mignons ويبقاو فيك باش تعطف عليهم وتعطيهم ياكلوا. وهذه هي الميزة اللي ميز بها حتى les enfants، الدراري الصغار، انك ملي كتشوفهم les bébés كيما كنتي تقول. وينو كيما كنتي شتي un bébé dans le besoin غتمشي كتجري vers lui pour باش تقدم ليه المساعده. وهذه c'est ميزة اللي خلقها سيدي ربي في ذاك الكائن ديالو، باش انه هذاك هو le moyen pour lui de survivre في العالم. اي حاجة كاينه pour une raison، غير peut-être في ديك الوقيته انا ما كنتش فاهمها، et avec le temps، avec les expériences، كتقدر تفهم هادشي وتولي ت relativiser اي حاجة في الحياه. ودابا؟ دابا كنموت على شي حاجة سميتها القطوط، سميتها الكلاب، وال coffre ديال طوموبيلتي عامر ب les croquettes. فين ما يبان ليا شي قط ولا شي كلب كنهبط لعندو، واخا بزاف كيقول لي حضي راسك من الكلاب، انا كيجوني حتى الكلاب ما كيأذيوش، انا كنعطي للكلاب ياكلوا، ما عمر شي واحد ضر فيا، حيت الكلب خاصك تا هو تعرفو، ماشي يبان لك خايف منك وانت غادي كتجري vers lui، bien sûr il va se défendre. راه انت اللي جيت لعندك ومثلا بنت لك هازه في يدي شي حاجة ورجعتي للور وبنت لك انا جاية عندك، tu vas te défendre، غتهز شي حاجة باش تضربني، حيت تقول جاي نضربك، غتخاف من l'intention ديالي. والكلب c'est la même chose، غتبان له هو راجع للور وانت جاي عنده قاصدو، غيخاف attaquer ك. في الاخر كنقولوا الكلب خايب، ما كنهضرش على الكلاب اللي فيهم السعر ولا مرض بالسعر، هادوك ils peuvent t'attaquer sans raison. كنهضر على الكلاب اللي ما فيهمش une maladie، اللي ما فيهمش une maladie راه il va pas t'attaquer الا ما درتي ليه. شحال من واحد كيقول لك وا انا كلب attaqua ولدي، وانا كشفت الدراري الصغار كي كيتعاملوا مع الحيوانات، حيت les parents ما كيقريوش الاولاد كيفاش يتعاملوا مع الحيوانات. انا كنت سافرت في الصيف لتغازوت وكانوا بزاف ديال الدراري الصغار، وداك l'hôtel اللي مشيت ليه فيه بزاف د القطوط، وكنشوف الدراري الصغار كي كيتعاملوا مع القطوط. واحد القط انا كنت ديتو داويتو تماك مسكين، شدوه لاحوه في piscine. دابا هذا تقول لي في الاخر القط جرح لي ولدي، راه اش بغيتي يدير؟ راه ولدك il a malmené داك l'être vivant وانت كتفرج فيه وجاتك normal ان ولدك يلوح قط في ال piscine. وحده مشات عند قط هزاتو من ودنو، مشيت عندها امها كاينه، مشيت انا ما كنعرفهاش، قلت لها طلقي هذا القط tout de suite. عاد امها قالت لي قلت لها شنو normal هادشي؟ ما عندناش ديك الثقافة ديال ان باك وامك غيقولوا لك non، c'est un être vivant، tu peux pas دير معاه هكا هكا، عطية ياكل. oui، ما عندناش الثقافة ديال ان bon ولات de plus en plus الحمد لله، mais انا كنشوف هادشي، الا ولدك شد فير على كلب بحجره والكلب عضو، c'est normal عضو، il se défend. انت اللي ما علمتيش ولدك، انت اللي ما قريتيش ولدك، انت اللي ما ربيتيش. mais à un moment donné خاص تعرف تقرا شنو كيطرا، ماشي غير تسمع. وشنو علماتك هاد l'expérience مع لا لا انك كتولي حنين مع الحيوانات، وانك كتبدا تطور في راسك ان l'espérance de vie ديال les chats et les chiens elle est de 15 16 ans. كتولي تقول و j'espère que ماشي نموت قبل منا، mais qu'on va vivre نفس الحياة ونمشيو en même temps، parce que كتعلق بهم. حيت مثلا دابا je n'imagine pas، الله يحفظ، la perdre، ما يمكنش. الا طرات؟ نسطا، j'imagine pas la perdre، واخا فيها الطب د العياقه القطة ديالي وما كتجيش لعندي ونقيسها تهرب، ماشي قطة اللي câline واللي كتكون كانت دايرة ليا داكشي كون راني عرفت فين نمشي. هادشي غير ما فيهاش هادشي وما نتخيلش حياتي بلا بيها. كيفاش كتعامليها؟ هي مولات الدار، انا ساكنة عندها، ملي كنكونوا ناعسين هي اللي غتختار البلاصة اللي بغات، وانا الا نعست ليا ما بين رجلي ما عنديش الحق ندور لها على اليسار على اليمين، حيت ما نبغيش نفيقها. bon انا صحابي كيضحكوا عليا في هادشي، كيقول لي انت ماشي تصارى، هادشي دايرة لها فوق التصارى لهيه، ولكن ما كنقدرش. غنسولك اسئلة وعطيني اجابات اش كيعنيو لك هاد les mots. d'accord. شي حد في les débuts وباغي يبدا شي حاجه، كيفاش خصو يكون le support بالنسبة لك لداك la personne؟ يعني انا كيفاش نعاونو؟ Ça dépend اينا domaine غيبغي يخدم فيه. ال domaine ديالك. في ال domaine ديالي، ال support اللي نقدر نقول ليه في la radio، ياك ماشي digital؟ في la radio c'est un métier اللي كيبان ساهل mais ما ساهلش. c'est un métier qui a besoin de بزاف ديال l'assiduité، حيت راه كل نهار راه كتجيني، انا حيت درت des expériences في التلفازه، كتجيني التلفازه سهل من la radio، dans le sens où ما عندناش مثلا في التلفازه une émission quotidienne live. اللي كتمشي لها كل نهار وكتكون في ال live كتهضر مع الناس وكديرها كل نهار. كاينه هذه كتلقى une émission hebdomadaire ومسجله، يعني la radio c'est live ديال 3:30، 3 سوايع ونص ولا 4 السوايع ديال الهضرة وديال tu es comme tu es، وديال يقدر نهار يكون طالع لك الدم، ولكن انت خدمتك انك تمشي تكون فرحان حيت خاصك تنشط الناس. يعني واخا تكون مضروبة فيك حتى دقادق خاصك تكون ناشط وكتضحك، c'est obligé حيت خدمتك تكون فرحان ناشط، توصل de l'énergie positive للناس، parce que هذه اول حاجه، ان الناس غيبداو نهارهم معاك خاصو يمشي فرحان لديك الخدمه، خاصو يمشي ضاحك لديك الخدمه. هذاك هو le moment ديال المتنفس ديالو، le moment de pur bonheur اللي كيشم فيه هو زوين قبل ما يدخل ينكد عليه ال boss. يعني انت خاصك تكون exemplaire بالنسبة ليه، خاصك تكون تعطي ديك l'énergie الزوينة كاع اللي عندك. donc انت tu n'as pas le droit à l'erreur في هادشي، tu n'as pas le droit طيح عليه الضيم، tu as le droit انك تكون à la hauteur de شنو كيساين منك. donc هادي pour moi c'est très difficile de le faire كل نهار avec كاع داكشي اللي انت كشخص كتعيش في الحياة ديالك. donc هادي صعيبة بزاف، خاصك تكون conscient بهاد القضيه، خاصك تكون assidu. يعني واخا الراديو كتبان لك سهلة وغير كتهضر، راه باش تقدر تهضر خاص هنا يكون عامر، وباش هنا يكون عامر خاصك تكون كتقرا، خاصك تكون متبع l'actualité، خاصك تكون عندك un minimum de culture générale. هادشي كامل fait de toi qui tu es à l'antenne. يعني كاع دوك les expériences الحياة اللي دزتي بيهم، وكاع ديك القراية اللي قريتي، وكاع دوك les documentaires اللي تفرجتي فيهم، وماشي غير les documentaires، les séries اللي تفرجتي فيهم، حيت كيكون عندك même une culture au niveau artistique، وكاع دوك الممثلين اللي عرفتي، وكاع داك les infos people اللي عرفتي على دوك les artistes، كلهم font de toi qui tu es et كيخليوك تكون عندك واحد la culture شاملة في كل domaine شويه. الا ما عندكش هادشي راه صعيب تحط وتهضر. بالنسبة للاشخاص اللي كيقول لك ما خصك لا تقرا لا يكون راسك عامر، غير جي وحلها وهضر، راه oui peut-être غنتبعك النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، النهار الرابع تبان ليا خاوي، النهار الخامس يبان ليا المغالطات في داكشي اللي كتقول، انا داكشي اللي كتقولي اصلا راه كان غلط et cetera. الا ما كانش عندك une base solide ديال قرايتك وديال la culture générale ديالك وديال la déontologie ديال الخدمه، parce que انا قارية ال journalisme، قريت l'Institut supérieur d'information et de communication، le seul institut journalisme public في المغرب. يعني عندي شنو هما الحوايج اللي يمكن لك تقول، اللي يمكن لك تقول، اللي باش كتجيري. الا ما عندكش هادشي كامل صعيب تجيري une émission، et encore plus ملي كتكون live اللي اجي فم وقول. الا ما كان عندك هادشي كامل صعيب تجيري. la personnalité ديال زينب في l'enfance، في كلمة ولا la description ديالها؟ مفشه، كنت مفشه، كانوا واخا هكاك mes parents مفشيني بزاف. مفشه مثلا، انا مثلا بابا كانت عندي واحد la relation spéciale معاه. بابا ما عندوش الحق ينهض فيا، ما عندوش الحق يضربني، ما عندوش الحق حتى شي حاجه. انا بابا غنقول له نقي لي ليمونه، يقول لي بلاتي يا بنتي غنسمعوا الاخبار، نمشي نبدا نبكي، غوت عليا، نهضتي ندير له جنازه، خصو يجي يبقى يحزر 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 ويجيب لي الشكلاط باش عاد نتصالح معاه. يعني كانوا مفشيني، يقدر ما يكونش باغي يلعب Monopoly، نقول له بابا تلعب معايا صحة، غير يلعبوا يلعبوا. يعني كنت مفشه شويه. الخوف بالنسبة لزينب؟ خوف c'est un handicap، mais كاين كنخافوا في الحياه، كتخاف تخسر الناس اللي كتبغي، وهذا الخوف هذا مثلا انك تخسر الناس اللي كتبغي كيمنعك من انك دير شحال من حاجة، c'est un frein، c'est un handicap. الخوف في الحياة c'est un handicap. شحال من حاجة كتكون قادر ديرها، مثلا je dis n'importe quoi، مثلا انا باغا ندير باراشوت خايفة، ولكن راني كنحرم راسي من واحد la sensation اللي الا حسيتي بها تقدر انت كشخص تبدلك وتحلك شحال من بوله في دماغك جديدة، وكتحرم راسك من انك توصل لذاك ال degré غير حيت خايف. donc c'est un handicap الخوف، ولكن كاين فينا malheureusement. الحب. بالنسبة لزينب؟ Malheureusement نعطيك une réponse اللي ما زويناش بزاف، c'est une faiblesse pour moi، parce que الحب هو ديك الحاجة اللي كتخليك ما كتبقاش ت raisonner. وقعت لك؟ Forcément، bien sûr، et tu raisonnes plus، ما كيبقاش عندك كامل قواك العقليه. كيفاش عالجتيها ولا كيفاش dépassيتيها؟ ما كت dépassaاش، ما كت dépassa، كتحاول تعنتت مع راسك باش ت gérer ها. C'est un combat quotidien، c'est un combat اللي كيخليك des fois كتكون tu es dans le down، parce que tu es en train de كتحاول ت contrôler شي حاجة اللي ما كت contrôlaش، et donc du coup c'est quelque chose qui est difficile à gérer au quotidien مثلا، mais c'est une faiblesse pour moi. يعني des fois تقدر تكون كدابز مع عقلك وقلبك؟ Tout le temps، ديما. شحال من مرة le sentiment اللي كيغلب، mais كتبقى مثلا غادي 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 غادي، في الاخر شي انا اللي مكلخ، كون ما ما درتش. اه voilà، كتولي كتلوم راسك عاوتاني. La création de contenu بالنسبة لزين؟ Création de contenu بالنسبة ليا، j'adore créer du contenu، mais j'ai de plus en plus de la flemme à créer le contenu، حيت صراحة il faut pas se comparer، mais tu كتبقى انسان، كتبقى كت compara، كتجي كتشوف واحد اللي ما عندوش contenu، je vais pas citer de nom parce que ماشي شغلي فيهم، qui a pas de contenu، واللي الناس كيمشيو غير باش يضحكوا عليه، ماشي حيت ال contenu ديالو زوين، حيت واحد الكاميرا وكيجيبها فمو كيقول، وانت c'est quelque chose اللي كتفوج عليك في ديك الوقيته وكتمشي تفرج فيه. ملي كتمشي تشوف هذاك اللي شعل الكاميرا وما شراش matériel، ما خدمش على ال contenu اللي كيدير، ما فكرش في ديك l'idée، ما فكرش في ديك السيناريو، حيت c'est pas scénarisé، كاميرا محطوطه، وكتمشي كتلقى عنده les vues، وكتجي كتشوف انت حرقتي راسك مع une idée وجبتي مثلا كاع un professionnel. شحال من مرة كنخدم مع des personnes، parce que انا ما كنعرفش كلشي. مثلا je vais solliciter الخدمة ديال un DA، ولا je vais solliciter الخدمة ديال un caméraman، ولا parce que غيدير خدمته احسن مني، et غندير شي خدمة زوينة avec un moyen زوين، avec une technologie زوينه، avec une technique زوينه، avec de la lumière زوينه. في الاخر تلقى ça n'a rien à voir en termes de vues مع les vues ديال l'autre personne. يوم على يوم على يوم على يوم غادي نولي نعكز ن créer ال contenu، parce que ديك la création de contenu اللي ما عارفينش الناس كتاخذ لك وقت من الجلسة مع صحابك، من الجلسة مع عائلتك، من الراحة نصنت لضلوعي، ما نتفرج في la série préférée ديالي وانا متكيه بخير، من اني نتفرج في الفيلم préféré ديالي، نمشي ناكل، نمشي نسافر. كتاخذ لك وقت من هاد les activités اللي انت كديرهم باش ترتاح، باش كت créerها. في الاخر نهار على نهار، من نهار على نهار، الا شتي ان واخا هكاك كيتفرجوا فيها الناس ذواقه mais ماشي كتار، كتولي كتعكز، كتقول صافي بلاش، نمشي نتفرج في la série ديالي حتى انا وبخير tranquille. الا كان الجد ديالك قدامك، شنو تبغي تقول له؟ كنبغيك. واش ارتاحيتي معانا؟ انا زدت فيه كاع في الراحه، بان ليا خرجت شي حوايج هكاك ما كانش عليا نهضر فيهم. Je pense que اول interview فين je me suis vraiment livrée totalement، زعما قلت داكشي اللي كاين بصح sans avoir peur du jugement. كي جاتك l'expérience؟ زوينه، حتى انت كتريح بسلامتك، تبارك الله عليك. شكرا بزاف. ميرسي ليك و merci l'équipe، تا هما كيريحوا. شكرا. وتا l'ambiance كطفيو الضوء، عرفتي باش كتخليو الواحد مرتاح. Non، franchement، bravo l'équipe، bravo pour l'idée، le concept، je le trouve hyper original. Moi، je suis pas quelqu'un qui accepte les interviews. الا مشيتي تطل في انترنت ما تلقاش عندي بزاف ديال les interviews. Je suis quelqu'un اللي ما عنديش مع les interviews en général، mais ملي شفت ال concept قلت c'est un concept très novateur، très sympa. Et j'ai vu que c'était une équipe de jeunes qui le faisait. Et moi، j'adore, j'adore, j'adore faire partie des projets ديال des jeunes. زعما j'aime bien يكون un jeune يلا مثلا un concept بادي و il me sollicite، je vais dire oui plus que شي émission déjà établie وبغاتني غير نجي invité comme un autre. Parce que je me dis là، je participe quand même. La création ديال واحد le concept ديال une personne اللي يلاه باديه et j'adore faire ça. Donc du coup, c'était une première raison pour laquelle j'ai dit oui. La deuxième raison, par rapport au concept اللي جاني زوين et ملي جيت حسيت vraiment بالراحه et donc du coup, pour moi, c'est un concept réussi et je te félicite et je vous félicite. شكرا بزاف. Merci. Merci beaucoup.